بعدك جاي. تعال تعال تعال. القصيدة هريت هذاك ما يقول حيف طيرنا حطام مثل الريش بهواته. شو يقول هذا الأخير على أحمد؟ يقول يا هي يا راتب الهذا حط الكلايف وقم هاته حق أربع عنيل في الشيخ العرب والباب أبو طلال الرأس مش هاته غلطان من قال قمرنا غاب غاب حطاب ومكانه هذيان هذا المخلب ومثل سب الدام ما ناش ما عاش بهواته يفك اللي عليه ارقام بس جون طارت مداعات قال بشربه ويروح صدر بمرسوب ويجي وان شاء الله هالمصقله ما تخي ما تخي كل ما يروح واحد شمر يقول ما يطلع مثله يطلع اسود ان شاء الله موجودين محمد سوالفهم والله ما تخلص لكن الشاعر جاء الله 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 من علم اللي فوا وانا غفران الله من علم اللي فوا وانا غفران قطع عروقه وقلب هز هز ديالي علم اللي فانا زاد بالقلب نيران المخ وترفه زاد قلبي اشتعالي يا الله يا معبود يا عالي الشان يا عالي الحكمك على كل عالي يا الله يا جبار يا نور الاكوان يا معتلع العرش راع الجلالي يا الله يا منزل حروف القرآن من حكمتك يا رب ما من زوالي بوجه السما كونت نجم وميزان انت الذي يا رب مبدل الاحوالي بجاه صورة نوح ويونس ولقمان بجاه الرسل سفينته بالاجبالي بجاه الصعد للطور والنبي سليمان ياسين والرحمن مع الانفالي ترحم لنا خلف الطليجين الايمان عز الجدود اللي عليها ممثالي كل كلمه والله من قلبي اطلعها بجاه الصعد للطور والنبي سليمان ياسين والرحمن مع الانفالي ترحم لنا خلف الطليجين الايمان عز الجدود اللي عليها ممثالي ترحم لنا محسن خلايفك حيلان حر عديم وما كروه بالمعالم محسن خلف عجيل يا صقر حوله سقان رفوف الحبار يا جلال يا كفيت يا حامل حمد درب الايمان لكنك المنكوش اهمل رجالي انقفيت عنا عالي المجد والشال يا راعي العليا لك القدر عالي يما تشوف العدوان هول الهوالي ربي عسى مسكانك جنان رضوان بيجاه من ظل عليها الظلالي محمد المبعوث وسيد الاديان المصطفى اللي زاكن بالاعمال جابوا جثمان الشيخ من بلاد عمان ألف الهلا يا أعز كل غالي